السلام عليكم. كيف حالك؟ أنت بخير؟ نعم. ما اسمك؟ حمزة. شاطر. ما اسم أبيك؟ خالد. ما اسم أختك؟ أجل. أحسنت. ما اسم أمك؟ اسماء. أحسنت. ما اسم جدك؟ رضوان. أحسنت. أنت تحب جد رضوان؟ نعم. طيب ماذا نفعل الآن؟ هيا نقرأ. طيب نقرأ. طيب قبل أن نقرأ نتعلم الصفات. طيب الصفية. نعم نتعلم الصفات. طيب الآن ما هذه؟ زرافة. وهذا؟ منشوشات. ترايسراتوبس. أحسنت. هل هذه سمينة أم نحيفة؟ سمينة أم نحيفة هذه زرافة. اجلس بابا اجلس. هذا سمين أم نحيف؟ سمين. وهذه؟ نحيف. أحسنت شاطر. أحسنت. طيب بابا ما هذه؟ ما هذه عصا؟ عصا. طيب العصا هذه طويلة أم قصيرة؟ اجلس بابا اجلس. هذه طويلة أم قصيرة؟ طويل. طيب وهذه؟ طويلة أم قصيرة؟ قصيرة. أحسنت شاطر شاطر. ما هذا؟ وسخ. هذا وسخ. طيب وهذا؟ نظيف. طيب ما اسم هذا؟ هذا؟ ماذا يفعل هذا؟ ماذا يفعل؟ حمزة يلبس الجورب؟ لحظة. طيب هذا نظيف وهذا طيب. ما هذا اللون؟ أخضر. أيهما داكن؟ أيهما فاتح؟ دكن وفاتح. أحسنت. أحسنت بابا أحسنت. ما هذه؟ ما هذه؟ ماذا نفعل بها؟ ما هذه؟ خشن. هذه ما هذه بابا؟ هذه ما هي؟ وسادة. وسادة. أيهما خشنة وأيهما ناعمة؟ خشن. خشن. وهذه؟ ناعمة. هذه ناعمة. أحسنت. ممتاز ممتاز. ما هذه؟ ضع يدك في الماء. طيب طيب. ضع يدك في الماء. هذا بارد. بارد. وهذا؟ حار. هذا حار. نعم. بابا يشرب حار. إذا حذا أشرب حار. اشرب حار. اشرب بارد. اشرب بارد إنه لذيذ. هذا لذيذ. ماء بارد لذيذ. صحيح؟ لذيذ. طيب الفيل. أوكي. ناخذ الفيل. هل الفيل صغير أم كبير؟ كبير. كبير. أحسنت. طب والسنجاب؟ صغيرة. أحسنت بابا أحسنت شاطر. هذا جديد أم قديم؟ جديد. وهذا؟ قديم. أحسنت بابا أحسنت. شاطر شاطر. كفك عناق كبير. شاطر. سلام وحلك. كيف حالك يا حمزة؟ أنت بخير؟ نعم. طيب ماذا نفعل اليوم؟ هيا نقرأ. طيب يلا بسم الله. يلا اقرأ. اقرأ بابا. فتح. فاتح. أحسنت بابا. طيب ما هذه الكلمة؟ اقرأ بابا اقرأ. بطيء. بطيء. بطيء جدا. جد بطيء. طيب ما هذه الكلمة؟ سريع. سريع. من سريع؟ أنت حمزة سريع؟ لا. نعم. سريع. حمزة سريع بالدراجة. سريع يقود الدراجة سريع. صح؟ نعم. طيب ما هذه الكلمة؟ اجلس بابا اجلس. يسار. أين يسار؟ أين يسار بابا؟ أنا أعرف أين اليسار. أنت أين اليسار؟ هذا اليسار؟ أين لا. يسار؟ هذه يسار. طيب ما هذه الكلمة؟ يمين. أين يمين؟ شاطر. أحسنت. طيب ما هذه الكلمة؟ بارد.
بارد. أعطيني وهذا بارد. تريد بارد؟ خذ بارد. أنت هذا بارد. أنت نعم. هذا بارد. بارد، الجو بارد صحيح. يلا تعال هيا اجلس. أعطيني بارد. أعطيني بارد. ما هذا؟ ما هذه الكلمة؟ حار. ممتاز. أعطيني حار. طيب ممتاز. انظر هذا حار. انظر. هذا حار. الله. انظر. هذا حار في الصيف بابا، حار في الصيف. هيا تعال هيا أعطيني حار. أعطيني حار. أحسنت شاطر. في حار في الصيف. اجلس. نعم في الصيف. ما هذا؟ ما هذه الكلمة؟ ما هذه الكلمة؟ ق. اقرأ بابا. قا. ق. اقرأ. قصير. قصير. أحسنت. وهذه طويل. طويل. ممتاز ممتاز. طيب وهذه نحيف. نحيف. الزرافة نحيفة أم سمينة؟ نحيف. ممتازة. وهذه سمين. سمين. ممتاز. ما هذا؟ ما هذه الكلمة؟ ما هذه الكلمة؟ ساعد. هذه ساعد. اقرأ. حاء. ما أول حرف؟ ف. حاء. ح. س. نا. حسنة. تذكر. حسنة. حسن. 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 طيب وهذه؟ سيء. سيء. ممتاز ممتاز. ما هذه الكلمة؟ جديد. ممتاز. وهذه؟ قديم. أحسنت. وهذه؟ نظيف. نظيف. حمزة يلبس جورب نظيف. وهذه؟ وسخ. وسخ. طيب ما هذه الكلمة؟ شاطر. شاطر. طيب يلا اجلس بابا، اجلس اجلس. ما هذه الكلمة؟ كسول. كيف يكون كسول؟ أحسن. طيب ما هذه الكلمة؟ نعم. أحسن. طيب وهذه الكلمة؟ بنظر. هذه نعم. طيب ما هذه الكلمة؟ هذه ما هذه الكلمة حمزة؟ إضافة. طيب اجلس بابا اجلس. لا إضافة. ما هذه الكلمة؟ اقرأ. خشن. خشن. وهذه؟ داكن. وهذه؟ ما هذه الكلمة؟ اقرأ بابا اقرأ. فتح. أحسنت. كفك كفك كفك. عناق كبير. شاطر. هيا حمزة سريع سريع. لا بطيء. بطيء. هيا أسرع أسرع. سريع. ماما slowly. يا بابا هيا سريع سريع سريع. سريع. هناك سريع. نعم سريع سريع سريع. أنا قادمة. الآن بطيء بطيء بطيء. هذا قديم قديم. وهذا جديد. جديد. وواحد جديد وقديم. طيب. طيب one more. كبيرة وصغيرة. ممتاز. كبيرة وصغيرة. أيهما كبير؟ هذا. وأيهما صغير؟ هكذا بابا.
كبير طيب وصغير. أحسنت.